دوكا نروحو لو غومارك هادي ا نو با فير. سما خذوا حذركم من هاد الشيء. ان سي في ترو لون ماشي مليح، ان سي في ترو كور ماشي مليح. لا موين هو يقول لك سي ان اون باج. فكاين دون سارتان بيي سي 4 5 باج. شتو حنا في الجزائر مليحه 1 2 باج راكم ملاح. تما شوفوا تري تري لون ماشي بزاف ماشي مليح، و تري تري كور فارغ ما فيه والو تاني ماشي مليح. قلت لكم هنا دون لو كا وين الكور سي با بوسيبل واحد عنده ان سي في كور. لازم تكونوا برك شاطرين وتعرفوا كومون فوندي، يعني كيفاش تقيموا روحكم. اذا انا عندي دو ليكسبيريونس dans un club scientifique où j'ai participé à l'organisation et j'ai fait des expositions et j'ai participé à une animation et j'ai participé à accueillir ou là je peux postuler pour hôte ou la hôtesse. علاش في les expériences تاعي قال voilà j'étais membre. On va comment vous allez la reformuler. J'ai fait partie de ça. Ça, professionnellement, voilà, دراهم ما دخلش, mais j'ai fait plus que ça. تما بلا دراهم وشوفوا كيفاش خدمت. Donc avec دراهم كيفاه نخدم. Très bien. Surtout par rapport au cours. Là, c'est par rapport à ça. نعاود نولي هنايا. شتو هادي؟ قلت لكم vous allez lister surtout les compétences acquises ou le poste occupé ou la fonction ou le gars où je dois faire, mais sans exagération. Ou là sachez comment reformuler une phrase. Donc هذيك la phrase هذيك اللي تقولوا ذهب عمر في الطريق وهو يحمل حقيبته لدراسته ثم وصل إلى المدرسة ودخل إلى القسم. نقدر نقول tout simplement دخل عمر إلى القسم للدراسة. زعما باغ اكزامبل عطيت لكم اكزامبل تاني دوكا في راسي يعني بات مي جو بونس فهمتوني. يا اون فاسون دو دير لي شوز. كاين اللي بل ما يقول والو، وكاين اللي يقول زوج كلمات تحسبهم شغل قال الدنيا وما فيها. Donc voilà, trop long c'est pas bien, trop court c'est pas bien. Pour le long عندك assez d'expérience تقدر تنقص تاخذ le plus important. علاش le plus important اصلا شغل vous êtes prioritaire ماشي propriétaire. انتوما سيفي تاعكم الاكسبيريونس تاعكم حياتكم انتوما vous l'avez fait يعني عشتوها وعلى بالكم واش درتو. le plus important وشنو سينو حصلتوا روحوا حوسوا. واش قلت لكم spécifique وراهي هايلك spécifique personnalisé relatif. دوك انا نروح هذيك لونتربريز هذه استوس هذه تسحقوها سورتو في لونتروتيان كي ان شاء الله يا ربي كي تروحوا تشوفوا هاد لا سوسيتي. روحوا شوفوا لي فالور تاعها سورتو اذا كان عند سيت اون سوسيتي رونومي عندها سيت كاين واحد لا بارتي كي سومنو نو فالور دائما يديروها لي فالور تاعهم ولا واش يسحقوا ولا هاد البنادم اللي يخدم تماك ما فيها والو. تروحوا تسقاو في اللينكدين فو شيرشي اون بيرسون دو ترافاي تماك قولوا لها كال سون لي كومبيتونس اللي تحققوا في هاد لو بوست. ماشي هذه ماشي معرفه تقدروا فو بريزونتي با ميم با سي ابارامون زعما راني لقيت زعما انت حبيتوا تخدموا في لابوغاتوار تاع هذيك لا سوسيتي سي اون سوسيتي رونومي. vous allez contacter une personne تماك اكس قولها bonjour j'aimerais bien savoir est-ce que quelles sont à peu près les valeurs ou là les trucs à faire في هاد الشركه ولا c'est faisable. vous voyez كيف تقول لكم كيف هذه اذا عندها لينكدين الدنيا ما فيها داكور. مي vous pouvez déjà من السيت تاعهم تدخلوا تشوفوا القيم تاعهم تاع هاد لونتربريز وتحطوهم اوكي ولا واش يتحققوا بوغ هاد لو بوست. اذا ما لقيتوش السيت ولا vous cherchez sur internet ولا vous cherchez des postes similaires. d'accord هادوك لي بوست سيميلار شوفوا quels sont les critères. mais généralement في امبلواتيكا تدخلوا تلقاو لي كريتير. دونك حطوا كاين كريتير وكاين مسا واحده اخرى تحط الصبر امبلواتيك ما فيها والو. ندخلوا تمتم شوفوا اذا نص ولا باش نوري لكم اكزاكتومون دو كوا جو سوي ان تران دو بارلي. offre d'emploi هيا ندخلوا هذه بلاط. voilà les missions profil compétences et qualité. voilà هذه par exemple واش داروا quelles sont les missions تاعي. تما انا هادو ديجا عندي لي ميسيون واش نحط لي ميسيون اللي يتشبهوا لهادو وانا كان عندي اكسبيرينس فيهم. البروفيل تاعي اذا انا عندي هنا باغ اكزومبل نقول لكم حاجه عندي نيفو تيرمينال تي اس دون دومين اتش اس بلس دان ان دون دومين اتش اس. تري بيان انا زعما عندي فورماسيون اتش اس وعندي
باينه عندي تيرمينال بلس تي اس. اوكي وساشون بلي انا كي قريت تي اس باسكو جو كوني بيرسون كوم سا، كي قريت تي اس كنت تاني نقرا في الجامعات، ما انا تي اس درتها زياده، عيبات بزاف نعرفهم يديروا هكا. عندي ماستر 2 ما نحطش الماستر تاعي 2 باسكو عباد اللي ينبوشيو يقول لك هذا ماستر 2 ماشي يخافوا دون نيسيس يخافوا بصح هذا هو البروفيل، هذا واش نسحق ما نزيدش عليها. فوالا يسحقوا هاد الشيء نحط هاد الشيء. شوف هو compétence à gestion de stress, bonne équipe, très rigueur, capacité, sang-froid, bon conduite. هذا شنو agent de sécurité industrielle. d'accord j'ai besoin du travail. هاد الخدمه تساعدني انا نكون في بدايه، هذه بدايه. فوالا expérience professionnelle CDI indéterminé. عجبتني الكونطرا. فوالا واش كاين هذه سا كوريسون ما نزيدش عليها. سي جي سا هاد لي دو وهاد لي كومبيتونس وهادي نحط اكزاكتومون شي يسحقوا. كي نحط اكزاكتومون شي يسحقوا جو في اتونسيون او فوت دورتوغراف با بليس دو اون فا بور لونفا. ما نبعثش سيفي باش نبعث السيفي، قلت لكم نبعث سيفي سولون لي ميسيون لي كريتير لي كومبيتونس اللي كاينين لتماك. لا نون فيريفيكاسيون كاين عباد ما يفيريفيوش مام با. اي اتونسيون فوات كنيس ولا فيسبوك surtout en pratique je sais pas mais Facebook Antknis il y a des ce n'est pas des offres d'emploi en vérité, ce sont des personnes hackek bark, je sais pas quel est leur but mais voilà, plutôt le fond que la forme. Ne vous concentrez pas sur la forme لازم تكون مزوقه لازم الالوان ومننا والحاله non pas du tout. pour les designers عرفت هذه حاجه واحده اخرى با دو مونسونج، ما تزيدوش عليها ما تخرطوش. هنا ماشي ما تزيدوش عليها ما تخرطوش باسكو علاش لو سي في سي تو سامبلومون يخليكم تتلاقى مع العباد. تلاقيت بهم من احسن واحد يكون مسقم. الوغ الترويزيام شوز نجي الترويزيام شوز ديرنيير شوز اللي حابه نزيدها كومبيتونس ا فالوريزي في لو سي في. هذا سي ان بلوس خلاص لا فيديو هذا سي ان بلوس compétences à valoriser. Je te dis que les compétences هادوما c'est les soft skills اللي تتعلموهم من واش ملي جينيرالمون سواء عباد عندهم من فطره هذوك اللي يهضروا اللي هضرتهم حلوه ولا قصيرين. واحد كان يجي من عند ربي كان، واحد قصيري يجي من عند ربي قصيري. نهضروا جينيرال اوكي دونك فوالا. دونك كاين عفايس نتعلموهم بيان سور كيفاش نهضروا كيفاش نكومونيك. en général la personnalité تاعنا تكون ملي كنا صغار كيفاش تربينا وعلاش تربينا هكاك. capacité d'adaptation هادو لي compétences تاعنا sens de l'organisation, gestion du stress, travail en équipe, capacité de décision. imaginez عندي البالون يا وانا شاف ديكيب باش كيفاش عيطوا له مي بون لازم دونك انا جو بونس كو capacité de décision وإذا كنت entraîneur ولا كنت هكا في capacité à fédérer, réactivité, autonomie. تسمى انا responsable, autonomie نعرف صلاحي هادو force de proposition. ماشي نعرف صلاحي autonomie سي هاي لك capacité de fédérer سي القدرة على الاتحاد. réactivité تسمى نكون رياكتيف هكذا شغل خفيف. كاين عباد خفاف. force de proposition عندي هذيك ماشي البداهه تعيطوا بنادم هكا. فورس دو بروبوزيسيون سوس دو كومونيكاسيون. كاين عباد اللي كيهضروا الناس تسمع لهم كيهضروا يعرفوا يهضروا. ريغور بريز دو ريكول تما نعرف وقتاش ندير مشاريع ماشي هذاك البنادم اللي يزنم تاع يزنمبر. اوتونومي كوريوزيتي نكون بنادم نحوس نفهم هكذايا. لا ديليغاسيون لاسيرتيفيتي لا بونكتواليتي. بون هادو شتو من ال14 من ال14 واش يحفظوا جينيرالمون كاباسيتي دادابتاسيون اوتونومي. لوتونومي نعطيكم عفسه مليحه. لوتونومي هو شنو هي فاش تما عباد يمشي كل دقيقه يقول لك كيفاش ندير علاش ندير كيفاه ندير وين جاي هادي. كاين اللي في الكلافي زعما تقول له بون الا جاي في الكلافي يقول لك بصح وين في الكلافي مي شغل العباد ما يشقاوش ما يحوسوا. سي دي بيرسون هكا كيوريوزيتي شغل العباد يحبوا يطوروا من الشركه تاعك. ديليغاسيون هادو ثلاثه نزدهم داكا. alors la délégation l'assertivité la ponctualité surtout هادو. assertivité شويه واعره ماشي tout le monde qui peut être assertif. bon assertivité واش معناتها c'est des personnes التوكيد حتى alors c'est un comportement assertif. c'est des personnes لازم اختي كاع
سي دي بيرسون يعرفوا ينيغوسيو، سي دي بيرسون يعرفوا يهضروا، وكي يهضروا شغل يمدلك دي زارغومون وما تقدرش تقول لا لا غلطوا في حقي، باسكو يعرفوا يهضروا، يعرفوا كيفاش يهضروا ووقتاش يهضروا وعلاش يهضروا. تشوفوا شو سي دي بيرسون لو كان تغلط معاهم وندي لهم بلاصتهم في لاشين ما يبداوش يعيطوا يقول لك ديت لي بلاصتي في لاشين، لا يقول لك بون راك شايف حنا كامل صباح انا نديرو في لاشين. دونك اذا معليش سا سي نوتر بلاص، سي دي بيرسون هكذا ما يتهوروش تم يمدلوا لك اون ريبونس عنيفه. en tous les cas assertivité. Bref, en tout et pour tout, j'espère que j'ai fait le tout. Donc maintenant, j'avais dit que la troisième vidéo, ça sera وين نحط هادو، mais en vérité واش نعطيكم توجور قلت لكم الصح ماشي. شوفوا ما درت والو، رحت وورد هنا كاسكو جي في، يا ربي ما فتحت والو. هاوليك واش ندير، نكتب سي في. هاني سي في الوورد ديجا فيه عرمه لي سي في. اوكي ندخل باغ اكزومبل هذا زهر votre nom هنايا compétences, l'objectif تاعكم, expérience professionnelle, les formations théoriques, expérience de bénévolat ou d'animation. Amenez les coordonnées. Moi généralement les coordonnées يقولك en haut à gauche. Mais bon, كل واحد كيفاش. نروحوا هذا. À gauche, voilà. Nom, prénom, l'expérience, la formation, communication, leadership, les références. نروحوا هذا. Nom, ici intitulé du poste اللي قلت لكم عليه، les contacts هامليك، nom du destinataire, madame هذه de motivation, prénom, nom, gérant adjoint, adresse, éducation, compétences, objectif. Voilà, هنا ما كاش photo parce que c'est pas obligé. See you.